السلام عليكم الاخوان، كي راكم؟ مزيانين؟ اموركم هانيه؟ اليوم جبنا لكم واحد الشقة جات في باب الاندلس 3 طنجه الاخوان، اللي جاو مقابلين مع اتقاضاو وجاو مور المحطة الكيران الجديده. الاخوان الصالون هادو السكن الجامعي tranche 3 باب الاندلس 3، الاطلاله قريبه لواحد الجامع تما كاين في هاد باب الاندلس 3. هذا الاخوان الطابق الثاني، المساحة 50 متر، الثمن الاخوان ملاقطة اخر ثمن 28 مليون، فيها جوج بيوتا وصالون وكوزينه وحمام. هنايا البيت الاول الاخوان، السكن نقية تبارك الله الاخوان كما تشوفوا. هنايا الكوزينة، هنا الطوات والدوش عزكم الله. وهنايا البيت الثاني الاخوان اللي عنده نفس الاطلاله ديال الصالون. كما قلنا الاخوان باب الاندلس 3 طنجه، الطابق الثاني، المساحة 50 متر، الثمن 28 مليون. مرحبا بالجميع الاخوان، والى فيديو اخر ان شاء الله.